بسم الله. اليوم خواتي عندنا كراتا بطاطا. شوفي قطعيها كيما هكذا دواوير، ترقيها شوية باش تطيب لك. ودجاج مقطع كيما هكا مربعات، طماطم شوفي طحنيها تاع الحبه، ودبلي شوية بصل كيما هاك، وعندك fromage râpé. وعندنا من بعد نديرو له البيض. شوفي عندنا هذا المرة الاولى نبداو نفرشوا البصله كيما هكذا في ال plat. ديري ال plat باغي ندخلو في الكوشه. شوفي دبلي حبه بصل هكذا، دبليها وديريها في ال plat كيما هكذا، تفرشيها من تحت. اللي ما يحبش ريحه البصل يدبلها باش ما تجيش الريحة كيما هاك. زيدي لها طماطم من الفوق كيما هكا. الطماطم راكي رحيتيها هكذا، تبدي بشوية هكا تسويها في ال plat كيما هاك، فرشيها معاه باش تحطي فوقها الدجاج. الدجاج قطعتيه شوية هكا، قطعتيه رقيق، رقي شوية باش يطيب لك في ال plat. مع رانا نديرو ال plat في ال four، ما يطلبش الطياب بزاف، شوية واحد نص ساعة هكذا. تشوفي كيما هكذا. هيا تبدي دروك ديري الدجاج. الدجاج كيما هكا تبدي تستفي كيما هكا. الدجاج غير قطعناه ماشي طايب، الدجاج ني قطعية هكذا مربعات وتبدي تستفي كيما هكا في ال plat. شوفي شوفي كوني قطعتيه مربعات. لا عندك انتي ديري مع شوية les champignons كيما راني دايرة انايا. لا ما عندكش ديري غير دجاج وحده مع كيما هكا. درتيه البصله كوني مدبلها شوية، وديري طماطم هكذا طحناها، وديري فوقها دجاج، وبعد تبدي تستفي البطاطا كيما هاك بالحبه، تستفيها باش تغطيها بالالومنيوم باش تطيب لك في الماء نتاعها، ما ديري لا ماء لا والو كيما هكذا. مع راني مطيبه هكا شوية les champignons في الملح، ديري غير شوية ملح كيما هكا ما تكثريش، وزيدي تبداي تستفي البطاطا كيما هكا، تستفيها حتى تكملي كاع. شوفوا خواتي كيما هكذا تستفي البطاطا بعد ما درتي له البصله مدبلاها، زدتي الطماطم، زدتي هذا الدجاج مع شوية الشامبينيون. اللي ما عندكش معليش ديري الدجاج وحده مقطع وتزيدي فوقها البطاطا كيما هكا، ديريها تقطعيها دواوير ترقيها شوي. هيا كيما هكا ندخلوها في الكوشة، رشينا عليها شوية ملح، نزيدو نرشو عليها شوية كمون. اللي بغي الحار يدير الحار معليش، ديري عليه شوية كمون كيما هكا. هيا نغطوها، دوك نغطوها بالالومنيوم ومن بعد نخلوها طيب، ومن بعد نديروا لها الفرماج والبيض. دوك تشوفي كي تجي دايرة. شوفي نغطوها، شوفي كيما هكا نغطوها باش طيب لك البطاطا، خاطرش ماهيش طايبه البطاطا. كيما هكا نغطيها كيما هكا، غطيها وندخلوها في ال four كيما هكا. ندخلوها باش دوك نوريك كي جات كي طيب. شوفوا اخواتي بعد ما طاب كيما هكذا غطيناه بالالومنيوم من هاك، نبداو نديرو له. شوفي هكذا كنا موجدين كيما هكا جوج حبات ولا ثلاثة نتاع بيض، نضربيهم كيما هاك، نزيدوهم الفوق ونزيدو له fromage râpé كيما هكا. نديرو البيض كيما هكا بشوية بشوية، حاولي باش تغطي كاع كلش بالبيض. ديري ساهل لي يزي جوج حبات ثلاثة، انت اللي المقدار اللي عندك، غطي به كاع كيما هكذا. كملي كيما هكا، تكملي بالبيض كيما كاع، ديري الجناب، ديري كل كاع البلايص. هيا كيما هكا كي درتي له البيض، تزيدي فوقه fromage râpé كيما هكا. حاولي ديري كاع الجوانب كيما هكا كاع. اخر تعاودي ترديه ال four، بصح ما تقلعي له الالومنيوم دروك، تخليه غير يتجمر غير واحد 5 دقائق، ومن بعد كيما هكا هايدي تحاولي باش تقلعي الكاغط تاع الالومنيوم، ومن بعد ترجعي ال four 5 دقائق هكذا، ومن بعد نوري لك كي جات صح التقديم. شوفوا اخواتي، شوفوا ال plat تاعنا كي جا داير بعد ما درنا له البيض، زدنا له البيض وال fromage râpé. شوف جا هايل. عطابت البطاطا كي درنا لها الالومنيوم بعد قلعناها. شوفي هيا، شوفي شوفي كي جا داير، عافية الفرماج والبيض، ومن تحت ثاني درنا له الدجاج. شوفي كي جا داير هايل. هيا تاكلوا بالصحة ان شاء الله، والعقبه لحاجة واحدة اخرى.